عليكم يعني زبائننا الكرام، هذا الشغل شغل عراقي، شغل معملنا، خشب صاج، اللون مالته off white، الكنتور ست ابواب، العرض ماله مترين، العفو، 3 مترات و60، ارتفاع مترين و30، العمق مالته 60. هاي اول باب، كل باب واحد الاطراف، اللي بالنص هو يفتحن. هذا اول باب كله رفوف حسب رغبة الزبون، قابل للتغيير. هاي قاعيه مالته block board، السقف block board يتحمل وزن، الداخل مالته صاج 3 ملم والوجه مالته MDF 5 ملم. اليد اصليه، الكيلون اصلي، نرماده شريطيه على طول الباب اصلية. الرجل مالته خشب كعب الغزال، يتحمل وزن، مو بلاستيك، خشب هذا مو بلاستيك. الخانة الثانية هم رفوف، بابتين الوسط بس تعلاقه واحدة. الاطراف هم رفوف. صور لي الظهر مالته، الظهر مالته چرچوبه شد براغي. صور لي جرارات، جرارات بالاسفل، صور لي اياه كامل.